Hi، نتمنىكم تكونوا لاباس بخير وعلى خير. اليوم نهار جديد، فيديو جديده. ما تنساوش تابوناو وتفعلوا الجرس باش ديما يوصلكم الجديد ديالي. ما نطولش عليكم، ندوزو نيشان la vidéo. I wanna be in your life until the night is over. I wanna hold you. فقت الصباح، اول حاجة درت دوشت، قديت شعري، مشطتو حيت كان عندي des rendez-vous وداكشي. ما كليت ما والو، كنخلي الماكلة هي الاخرى باش نزيد نطول في الصيام المتقطع ديالي. تتقولوا لي في التعاليق واش يعجبكم هكا نشارك معاكم من نهاري زعما كامل، شنو كندير منين كنفيق حتى كنعس، ولا تبغيوني غير نشارك معكم داكشي اللي كناكل والرياضة و les recettes اللي كندير. Donc انا la routine ديالي ديال الصباح ساهله وباينه. Donc ديما انا كنفزك شعري، ماشي ديما، على حساب، نقولوا كل يومين ولا كل 3 ايام خاصني نفك شعري ونعاود نمشطو كلشي. وكان ضروري خصني نفزقو في الماء حيت انا عندي شعري bouclé. كنفزقو في الماء باش نحيد منه داك الشيء اللي مخبل وصافي. وكندير ليه الزيت ولا بعض المرات كندير ليه جيل تاع زريعه الكتان، كل مرة شنو كندير ليه. Voilà، donc عندي هذه هي la routine ديال الصباح. كنمشطو، كنقادو، ومن بعد كنقاد وجهي، كندير شوية ديال المكياج، كنحك سناني و voilà. هذه هي la routine ديالي، نخليكم تشوفوها كيفاش دايره. شعري هو اللي دوز فيه الوقت بزاف حيت كل مرة كنصايب شي حاجة كنتردد، كنقول لا ما جاتش معايا، كنقلب هكا، كنشقلب هكا. بقيت واقيلا مع شي 20 دقيقة باش نلقى la coupe اللي غادي تعجبني. النصيحة اللي نقدر نعطيكم باش تمسحوا تحت عينيكم، خذوا شي لبسه ديال، الا كان عندكم شي bébé ولا حوايج ديال ولادكم اللي بقاو عندكم صغار يكونوا رطبين، بحال ال microfibre، هما اللي تمسحوا بهم تحت عينيكم. انايا تقريبا كاع السراول، كاع les t-shirts ديال بنتي اللي كانوا رطبين، خديتهم وهما اللي كنمسح بهم. كنقطع عليهم دوك، المهم كنديرهم على شكل مربع وهما اللي كنمسح بهم، راه احسن حاجة. Voilà, donc هذه هي la routine الصغيرة ديالي اللي كندير كل صباح. مكياج خفيف، كندير ديما هاد la crème. هادي الصراحة خديتها غير من اكسيون، سكانيتها في يازيو باش نشوف واش فيها les produits naturels ولا لا. انا ديما كنفضل شي حاجة فيها les produits naturels وما فيهاش les produits chimiques، donc هادي مزيانه. Et voilà، واقيلا هذا c'est même pas une crème، primer، ولكن انا كندير بحال une crème. عندي هاد ال contour des yeux، هادي صاحبتي هي اللي زعما شراتو ليا cadeau مع واحد ال coffret وداكشي وكنديرو. Donc بالنسبة les crèmes اللي كندير هما هاد الجوج. وبالنسبة le mascara، من الاحسن تاخذوا هذا اللي كتكون فيه la brosse صغيرة باش يشد لكم مزيان les cils ديالكم من التحت. هذا عندي واحد اخر، هذا كنديرو فاش كنبغي les cils ديالي يكونوا chargés مزيان، كتكون la brosse ديالو بحال هكا، حيت هذيك اللي خدامه في كيكو قالت لي خديهم زعما بجوج، ديري بهذا باش يشد لك من la racine، دوك الشعورات اللي عندنا في الشفار، voilà، فاش يشد لك الشفار، وعاد ديري بهذا زعما باش تعمري، باش يعطيك le volume. مع la brosse ديالو غليظة كياخذ la matière اكثر من هذا. هادشي اللي كنديرو. بعض المرات زعما الا كنت باغا ندير شوية maquillage chargé كنزيد هاد القلم ديال العينين هنايا، صافي. هنايا الفمي، le combo اللي كندير هكا crayon كيكون شوية foncé ولا nude ولا على حساب. عندي هاد le crayon هذا خديته من Shein، la marque Sheglam. وعندي هاد ال gloss هذا من عند كيكو، خديت ثلاثة ولكن تقريبا كاع كيتشابهوا زعما في les couleurs، كاين غير واحد شوية ليموني، واحد شوية rose، واحد شوية foncé. Voilà، كندير انا داكشي خفيف ظريف. نتمنى هادشي اللي شاركت معكم يعجبكم، حيت ما عرفت الصراحة واش تبغيو ندير لكم فحال هكا زعما une routine ديال الصباح، كيفاش كندير les maquillages ديالي، les coiffures وداكشي، ولا نوريكم غير le sport والماكله. تقول لي في التعاليق نتوما شنو اللي عجبكم، واش فيديو فحال هكا، format فحال هكا، كنوريكم كيفاش كنمشط، كيفاش كندير وداكشي، ولا نيشان ندخلوا في le sujet. يلا دابا غادي نمشي نوجد ليا ما ناكل، غادي نفطر وداكشي، حيت اليوم عندي بزاف ديال الحوايج ما يدار، ونتلاقاو من بعد. جيت دابا نوجد اول وجبة ديالي، donc قلت ندير شي حاجة خفيفة وظريفه، donc درت omelette، les protéines. هذا الفطور هذا حاولت نركز على les protéines بزاف، donc كنعبر اي حاجة اللي كناكل وكندخلها في l'application، وهي l'application كدير ليا total تاع les calories، شحال ديال les protéines كليت، شحال تاع النشويات كليت، وشحال ديال les lipides كليت. Total ديال هاد الوجبة 585 calories، donc كنعبر كلشي. هنا كليت هذا 46 غرام ديال البروتين، تقريبا اكثر من نص تاع داكشي اللي خصني ناكل في النهار. هذا هو الفطور ديال هاد الصباح، donc ما فيهش النشويات بزاف، فيه les protéines كثار و les lipides كثار. شحال من واحد قال لي من الاحسن تاكلي فطور مالح، donc voilà، البيض، اللحم، شوية ديال الخبز وكيوي. ناكل دابا، راه فيه الجوع، راه 12 دابا، ونتلاقاو من بعد. I no be OG, but if you ask them, them know me. I know they blow trees, only lonely me low. Music chose me. juste كانوا عندي des rendez-vous، شي حوايج ما ندير، donc خرجت مشيت قضيتهم وكل شيء، وانا دابا جالسة في الطوموبيل. بنتي وراجلي مشاو يتغداو حيت تعطلنا شوية وكان فيهم الجوع، مشاو ياكلوا على برا، وانا ما بغيتش ناكل على برا، قلت لهم غير سيروا نتوما، تندخل للدار وغادي ناكل. ودابا جالس كيصيفط ليا des vidéos، زعما كيقلي ليا في السم، كيصور ليا الماكلة وداكشي باش زعما نمشي ناكل معاهم، ولكن ما بغيتش الصراحه، بغيت نضعف، بغيت نضعف، بغيت نضعف. donc واخا فيا الجوع ما غاديش نمشي ناكل، تندخل للدار وناكل داكشي اللي وجدت البارح. donc voilà، هادشي اللي كاين. اليوم شوية الجو ما زوينش، ما كاينه لا شمس لا والو. donc مشيت قضيت غير داكشي اللي عندي ما نقضي. ما عرفتش واش من بعد غادي نمشي la salle ولا لا. هاد الايامات هادو عكست على la salle، mais غادي نشوف ن motiver راسي نمشي la salle. نتسناهم يساليو الماكلة ومن بعد غادي ندخلوا للدار ونوريكم انا شنو غادي ناكل. Just know this and know peace. I dey low key, but I'm never lonely. Sexy ladies, come. هذه هي الوجبة الثانية ديالي اللي كنت وجدت معكم في les lunch box ديال la vidéo اللي فاتت. دابا نخليها لكم هنايا في شي بلاصه. donc voilà، داكشي خفيف ظريف ودغيا واجد. كليت وساليت وبدلت عليا حوايجي، مع كان الصهد شويه، واخا الجو مخربق كاين الصهد. بدلت حوايجي ودابا غادي نمشي نتقدى غير البيض، وخصني الليمون ولا التفاح ولا شي حاجة بحال هكاك، المهم فواكه، وغادي نمشي نتقداهم ومن بعد ندخل للدار ونشارك معكم داكشي اللي خديت. خديت هذا le kéfir معروف زوين، كيفير ديال الحليب معروف زوين، غني ب les probiotiques، conseillé لكلشي. وهنا خديت الليمون. بدا كيظلم الحال، يلاه خرجت من ال magasin، تقديت داكشي اللي خديت، نشاركو معكم فاش ندخل للدار. وخديت واحد الحاجة الصراحة تشهيتها وقلت علاش لا، حيت اليوم ما درت حتى شي خطا في الماكلة ديالي. خديت هاد les œufs زعما ديال Pâques، كانوا promotion صراحه، داكشي علاش خديتهم. Les œufs مهم شكلاط وداكشي، وغادي ناكل وحده وصافي. نتمنى la vidéo ديال اليوم تكون عجباتكم. انا عييت الصراحه، نقول لكم تهلاو، نتلاقاو في فيديو واحدة اخرى. bye bye.